أنا لمّا عشقت الآثار لقيت نفسي جاهل مش عارف حاجة. أنا بالجامعة عمري ما ذاكرت، كنت بانجح بالقوة، فبالتالي ما فيش في دماغي أي حاجة خالص. طب أنت إزاي بتعشق حاجة وما تعرفش عنها؟ إمم. فقُمت رُحت كلية الآثار جامعة القاهرة، خدت الدبلومة في آه، المصريات، آه. وبعد كده أنا بدأت اسمي يتعرف شوية، فبدأ ييجي لي ناس أجانب ألمان تشيك يعرضوا عليّا إن أنا أطلع أسافر برّه آخد دكتوراه. كان أيامها في واحد، شوفي الراجل ده ربنا يعني ساقه عليّا إن ده سبب نجاح الراجل ده، كان بيكرهني كره العمى، وياما عمل فيّا مقالب، أنا كنت مسميه الإله سِت إله الشر، عمل فيّا اللي ما اتعملش، سِبت الآثار سنة عشانه واستقلت، يعني كان إنسان صعب أوي. وأنا فاكر إن هو أنا عملت له حفلة، وقُلت له: "أنا باعمل لك الحفلة دي في قدّام كل الناس." أنت عارف ليه؟ لأن أنت سبب نجاحي. لو أنت ما كنتش بتحقد عليّا الحقد الفظيع ده، كنت بقيت ما مش كانش التحدي يعني يقول إيه زاد ده جواك. مش دارس آثار مصرية، آه، فخدت الدبلوم المصريات، ده ما خدش دكتوراه، يعني بقيت آه. أعمل حاجات عشان أغيظه.